استحي استاذ سالم، بلاها هالحركات الصبيانيه، عيب انت متجوز. شو يعني؟ بدك ترجعي بكلامي؟ انو كلام؟ مو اتفقنا انه مسموح طلع فيكي، بس مو مسموح انه افتح تمي، وانا ما فتحت تمي، ليكو تمي مسكر، مو مفتوح. ايه ما فتحت تمك، بس فتحت لي عيونك ورقصت لي بحواجبك. رقصت لي بحواجبك، هدول ما دخلهم بنود الاتفاق. استاذ سالم اذا ما بتبطل هالحركات بدي اروح لعند المدير واشكيك. اوهو علينا، احترنا يا قرع منين ما نمشطك، شو بك يا حلو؟ من غازلك ما بيمشي الحال، ما من غازلك ما بيمشي الحال، بنرقص لك حواجبنا بتتضايقي، خرزنا اصبعتنا مشانك وما مشي الحال، منين الله بعث لي اياكي؟ سالم. استاذ سالم لو سمحتي. استاذ سالم. ايوه، كل واحد يلزم حده. وين راحت هي؟ بتكون راحت لعند مرتي.